واش بخباركم كاينين الشيخات؟ يا الشيخات جاو عندنا للطاليان، ومرحبا بكم. اجيو اجيو تسمعوا الجديد، اجيو اجيو، عندي لكم مفاجاة كبيرة كبيره. عييتوا، قنطتوا، عييتوا من الغربه، قهراتكم الغربه. والله يحد الباس علينا وعليكم، داز عام صعيب علينا وعليكم، كل واحد وكي جاتو. واجيو تفوجوا مع راساتكم. واخيرا جبت لكم ان شاء الله نهار 18 في شهر 6 ميعادنا بفيرونا، حفلة وليني حفله، اي حفلة يا سيدي وليني حفله. غتكون ان شاء الله غداء مغربي والحنايه اللي بغات تحني، وكذلك الحفل ان شاء الله اللي غيكونوا فيه الشيخات اللي عندها شي موزون تجي تشطح وتردح مع خوتها وحبابها. غنكونوا ان شاء الله غير العائلات فقط، للنساء والرجال، العائلات، مرحبا بالجميع. وهذا الشيء غيكون ان شاء الله فيه الفنانة ديالنا الميلوديه وكذلك حميد السرغيني، وما نساوش دائما حاضره معنا اوركسترا سهام والشاب الياس والشيخات يا سيدي. نعم يا ساده، الشيخات غيتحربلوا. مرحبا بالجاليه المغربيه، اجيو نفوجوا مع بعضياتنا، اجيو ديروا حنينه، اجيو تغداو. وهادشي كله ان شاء الله غيبدا من الساعة 1 الى الساعة 9 ليلا، ومرحبا بالجميع. وهادشي في متناول الجميع، الثمن رخيص رخيص بزاف. وما تنساوش تتصلوا بالاخت سميرة المنظمه، وهذا هو الرقم. يقفضنكم وجدوا لي كوستيماتكم، مرحبا بكم في هذا الحفل الكبير ان شاء الله اللي غيكون بفيرونا. وما تقولوش ما كنشجعوش الجالية المغربية وما كنعناوش بهم وما كنتهلاوش فيهم. ان شاء الله التراث ديالنا المغربي غيبقى دائما حاضر وراسخ حتى بالديار الاوروبية. موعدنا ان شاء الله 18 في شهر 6.